السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نبداو الدرس ديال لي زابليكاسيون وغادي نتعرفوا فيه على لي نوسيون دو باز، مبادئ اوليه. اول حاجه خصنا نعرفوا بعدا شنو هي اون ابليكاسيون. اون ابليكاسيون دو او vers f est un procédé de correspondance، يعني طريقه ربط المجموعه e بالمجموعه f، بحيث اذا كاين واحد الشرط على هذا الربط، ماشي اي ربط، خص كل عنصر من المجموعه e يكون مربوط بعنصر وحيد من المجموعة F. يعني مثلا إلا درت هذا الربط هذا، واحد ربطته بصفر، جوج بثلاثة، ثلاثة بثلاثة أيضا، وربعة بسبعة. إذا تلاحظوا هنا أن كل عنصر من المجموعة E خارج منه سهم واحد. إذا رحنا ربطنا كل عنصر من المجموعة E بعنصر وحيد من المجموعة F. ولكن تلاحظوا أن بعض العناصر في المجموعة F ما مربوطين بحتى شي عناصر من المجموعة E. إذا هذا ماشي مشكل، الشرط الوحيد هو أن كل عنصر من المجموعة E خص يكون خارج منه سهم واحد غادي لواحد العنصر من المجموعة F. On dit que 0 est l'image de 1. Donc صفر هو الصورة ديال واحد بهاد لابليكاسيون. إذا 0 est l'image de 1، ولا نقولو 1 est un antécédent de 0. Donc l'application غادية من E vers F. Donc هنا 1، ولا نقولو أن 1 est un antécédent de 0. أيضا 7 هي l'image ديال 4 بهاد l'application. 7 est l'image de 4. تلاحظوا هنا أن 3 عندها جوج ديال لي زونتيسيدون. إذا يقدر شي عنصر في المجموعة F يكونوا داخلين فيه جوج ديال الأسهم. يعني في هاد الحالة هادي هاد العنصر هذا كيكون عنده جوج ديال لي زونتيسيدون. إذا نشوفوا دابا بعض الأمثلة باش يزيد يترسخ لينا هاد المفهوم ديال لابليكاسيون. مثال هذا، واش هادي اون ابليكاسيون دو او vers F. إذا واحد خارج منه سهم واحد، ولكن جوج خارج منه جوج ديال الأسهم. إذا هادي ماشي ابليكاسيون، لأن جوج تربط بجوج ديال العناصر من المجموعة F. إذا هادي ماشي ابليكاسيون. Exemple 2. إذا هنا كنلاحظوا أن كل عنصر خرج منه سهم واحد. إذا هذه c'est une application de E vers F. L'exemple 3. هنا تلاحظوا أن 4 ما خرج منه حتى شي سهم. إذا راه ماشي application، لأن قلنا une application خص كل عنصر pour tout élément de E خصو يتربط بعنصر من المجموعة F. هنا 4 ما خرج منه حتى شي سهم، يعني راه ما مربوط بحتى شي عنصر. إذا هذه ماشي application. C'est pas une application de E vers F. 4. هنا أيضا إذا تلاحظوا أن الشرط محقق. صفر خارج منه سهم، واحد، جوج، ثلاثة. واخا غاديين لنفس ليليمون ماشي مشكل. إذا هنا الشرط محقق. هنا غنشوفوا لا نوتاسيون كيفاش تنوطيو اون ابليكاسيون. تنوطيوها كوم سا. اف مثلا لونسومبل دي بار هي او، غاديه من او فيغ اف. اف هي لونسومبل داريفي. و تنديرو الصورة ديال كل عنصر من او شنو هي، يعني اكس شنو هي الصورة ديالو، تنسميوها اف دو اكس، يعني ليماج دو اكس باغ لابليكاسيون اف. اذا هذه سيتي اون ابليكاسيون دو او فيغ اف. l'ensemble ديال لي زابليكاسيون دو او vers F تنرمزو له بهذا الرمز A E F، ولا E à la puissance، ولا عفوا F à la puissance E. دونك هاد الرمزين تعنيو l'ensemble des applications de E vers F. de E vers F. Exemple. Donc l'application F غادية من R vers R. الصورة ديال كل élément X من R هي X carré. G غادية من R carré vers R carré. l'image ديال الكوبل X Y هو X plus Y X moins Y. مثلا G ديال واحد واحد
هي 1 زائد 1 و1 ناقص 1 لتساوي 2 0. إذن l'image ديال الكوبل 1 1 هو الكوبل 2 0. غنشوفو دابا des exemples d'application. L'application identique de E ترمزو لها بهذا الرمز، هي l'application اللي غادية من E vers E و l'image ديال كل عنصر من E X هو X. L'application constante هي واحد l'application غادية من F مثلا نسميوها G غادية من E vers F tel que جميع العناصر عندهم نفس l'image، يعني pour toute X de E G de X égale à A، بحيث A est un élément de F. D'abord نشوفو le graphe d'une application. Donc soit F une application de E vers F. Donc déjà قلنا هذا الرمز هذا هو l'ensemble des applications de E vers F. Là, le graphe de F هو l'ensemble du couple X F de X tel que X appartient à E. Ou là هو l'ensemble du couple X Y, tout simplement X Y appartient à E fois F tel que F de X égale à Y. مثلا le graphe de l'identité de E هو par définition X l'identité de E de X tel que X appartient à E يساوي X l'identité de E de X يعني l'image de X par l'application هي X par définition X appartient à E. إلا كان E هو R donc le graphe ديال l'identité de R هو l'ensemble du couple XX tel que X appartient à R، يعني إلا جينا نمثلوه في البلان هو هاد لا دغواط هذا. دونك تلاحظوا راه فيه 1 1 2 2 3 3. دونك أي بوان من هاد الدغواط لي كوردوني ديالها راه هما كيتكتبوا على شكل إكس إكس. مثلا الجراف ديال F تيل كو F هي هاد لابليكاسيون هادي هو X F de X F de X هي X carré tel que X appartient à R. إذا إلا مثلنا لو جراف في الروبير غادي يجي كوم سا. دونك هادي ديجا راه شفتو التمثيل ديالها في الجدع. دابا غادي نشوفو ليغاليتي ديال دوز ابليكاسيون. فوقاش نقولو انا دوز ابليكاسيون راه متساويين. دونك اون دي كو F égale à G. F est une application de E vers F ou G est une application de G vers H. Donc on dit que F égale à G. إلا كان عندهم le même ensemble départ, le même ensemble d'arrivée, donc E égale à G ou F égale à H, ou tu vérifies la condition, quel que soit X appartient à E, F de X égale à G de X. Maintenant, l'application F radie من R vers R, X la valeur absolue de X, وهنا X sort ديالو هي la racine de X carré. دونك تلاحظوا أن هنا R دونك عندهم نفس مجموعة الانطلاق، وهنا R دونك نفس مجموعة الوصول l'ensemble d'arrivée. Et quel que soit X appartient à R, F de X هي la valeur absolue de X راح تتساوي بطبيعة الحال G de X اللي هي la racine ديال X carré. إذن ثلاثة شروط محقين. إذن F égale à G. دابا نشوفو بعض التمارين. exercice 1 exercice 2. دونك غادي نصحو ان شاء الله في الفيديو القادم باش نخليكم حتى نتوما تفكروا في الاجوبه ديالهم. اذا نلتقي في الفيديو القادم ان شاء الله.